اليوم رايحين نستقبلوا un jeune واسمه ايمن طاهر شاوش، deuxième année en droit، ورايحين نديروا له مشهد اللي نقلقوه فيه باش يعرف باللي كاينين بعض الشركات يفضلوا النساء على الرجال، ونشوفوا la réaction تاعو. تبعوا معايا. السلام عليكم. سلام. لاباس؟ لاباس. bien؟ لا، الحمد لله، ربي يهنيك. واش راك؟ لاباس bien؟ لاباس. الحمد لله. voilà. الحمد لله ربي. اسمك كيفاش؟ طه شاوش. طاهر؟ طه شاوش. طاهر شاوش. منين جيتنا طاهر شاوش؟ تكون بوشاوي. بوشاوي؟ بوشاوي نعم. ça va، واش من ديبلوم عندك؟ bon. واش قريت هي؟ bon انا مازالني تاني نقاني étudiant في la fac de droit سعيد حمدين، راني première année. ان شاء الله حتى ال CAPA ان شاء الله. ان شاء الله بربي. انا راني تما نكمل في قرايتي، juste حبيت نخدم parce que نقرا deux fois par semaine وصباح تما عندي الوقت libre tous les jours، فاهمني؟ Allez, là, la candidate. Bon courage. Merci, bonsoir. Ça va bien؟ Ça va؟ Ça va, الحمد لله، et vous؟ انتي واش راكي؟ لاباس الحمد لله. ان شاء الله. تفضلي. زيد فضلك، ميرسي. تفضل، كمل كمل. نخدم تاني ك infographie dans un atelier بوشاوي ترو. اه زيد. juste هادو. جيتو مع بعضاكم ولا؟ Bon, تلاقينا الفوق en fait. تلاقينا الفوق. Oui. واش قريتي؟ حبست في الباك انايا. ما عندكش ال bac؟ terminale اسمه. ما شاء الله. يا اخي vous n'êtes pas marié؟ Non. ها؟ Non. اي très bien. هادو عينيك هكذا normal ولا les lentilles؟ انا عينيا. الله يبارك. هو يجي. انتي واش من poste جيتي على جال؟ قالوا لي كاين assistante، مانيش غلطه. انتي راكي acceptée directement، فهمتي؟ Ça va؟ Ça va. تجيب له رفيق، تجيب له الماء شويه ماء. C'est pas la peine، c'est pas la peine. جاري دقيقة دقيقة بس باش نشوف مع هذاك يجيب لك الفوت باش تسنينا. شفتو شكون نقول لك الفوق؟ c'est faux. انا نبي بالخدمة. C'est choquant. Vraiment. Oui, non. Adios البلاد. شنو؟ Adios البلاد. ياسمين. نعم. ياسمين كيفاه؟ Le nom؟ حمريوي. روحي تراوك في منا نشوفك. Téléphone, voilà. Parce que vraiment, tu es accepté, Yasmine. Merci. Rien. Où le monsieur؟ Dommage, c'est pas grave. درت poste واحد، نقدروا نمدو poste واحد. واش نمدو واحد اخر؟ Poste واحد ولا اخر. عطيني حاجه clic. C'est pas question تاع هكذا. Non تما واش قلت لك كاع هكذايا ما كاش même pas poste parce que شغل vraiment راني محتاجة الخدمة هادي هكذايا. سمعت. Oui. Alors, je voulais savoir si c'est décidé ou pas. أنا عجبتني الطفلة. نحبها تكون recrutée titulaire، d'accord؟ اللي ديما عندنا ما نديرو لك، لا غلط. اسمح لي. Merci beaucoup. C'est gentil de ta part. اسمح لي، لا غلط. تقدر مبروك تلقى عليك ياسمين. ميرسي. تقدر تلقى خدمة، تقدر تلقى عساس، تقدر تلقى أي حاجة، أنت راجل. قلت لك ال niveau ديالي ما نخدمش هذا كاع. شوف روحك. Plus 3 ans tu vois. أنت راجل مهما كان. Bien sûr انا راجل نخدم، انا نعيش partout نديرهم كاع وخدمتهم كاع. ما c'est pas. أنت كان جيتي بلاصتي تقبلها ولا ما تقبلهاش؟ نهضروا. Non. صراحة. قبلها mais شغل juste شغل كيفاش Niveau. جبتها لي شغل. ما عجبكش الحال؟ ما عجبنيش الحال بزاف. شوف، شفت هذاك الفاكس؟ اه. واش قدامه؟ باف. باف. واش كاين داخل الباف؟ كاين باف. كاين caméra cachée. ايمن طاهر شوش، ça va؟ ça va bien. bien bien. الحمد لله، et toi؟ واش راك؟ لا لا، لاباس. الحمد لله. الحمد لله. شكون هو طاهر شوش ايمن؟ انا هو طاهر شاوش ايمن. اي صح، واش عندك؟ واش قريت؟ واش ما قريتش؟ bon، انا étudiant في la fac de droit سعيد حمدين، première année، وغادي نحوس على خدمة. وراك تحوس على خدمه. وغادي نحوس على اه يا très bien، وانا نقول لكم grâce à emploipartenaire.com ايمن طاهر شوش قدر يستفاد من متابعه خاصة للبحث عن العمل. انتم ثاني تبعونا وتبعوا les candidats piégés تاعنا، حتى انتم اصحاب الشركات تقدروا توظفوا هؤلاء الشباب. قبل ما تقدم طلب في إعلان توظيف متواجد على الموقع الإلكتروني www.emploipartenaire.com، تجنب تقديم طلب على كافة الإعلانات. اختر إعلان توظيف يتناسب مع التخصص والكفاءات ديالك.